الرسالة دي أهلنا الطيبين لكل القنوات الإخبارية اللي موجودة في السودان، سواء كان الحدث أو الجزيرة أو قناة الحرة أو أي قناة إخبارية. يا جماعة، باختصار كده، ما دايرينكم تنقلوا أحداثنا وما دايرينكم تنقلوا أخبارنا، لأنه بصراحة كده أنتوا قنوات بتاع فتنة، قنوات بتاع فتنة. يا جماعة، في نص الحرب ده في أخبار إيجابية، ليه ما بتنقلوا الحاجات الإيجابية؟ ليه؟ ليه ما بتنقلوها؟ وده حاجة برضه والله مزعلني شديد يا أخي، بتاع الطفلة الصغيرة اللي اتكلمت عن مشاكل المويه في مصر و برضه نقلتوه. ده ما خبر مهم، ده ما خبر مهم، لكن انتوا دايرين تجيبوا الفتنة للناس، دايرين تجيبوا للناس المشاكل. فيا ريت يا ريت يا ريت يا ريت القنوات الإخبارية اللي موجودة في السودان، يا ريت تاخدوا حياتكم ولا عين رأت ولا أذن سمعت، وتخطونا من بلدنا، ونحن لحد ما ربنا يصلح حالنا كده ويوفقنا نظبط قنواتنا وننقل أخبارنا وتفاصيلنا بطريقتنا الخاصة. ويا ريت يا ريت يا ريت يا ريت يا ناس القنوات الإخبارية تخطونا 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 تخطونا، لأنه انتوا قنوات بتاع فتن وليس إلا. السلام عليكم ورحمة الله.